روح 100 جنيه روح. هات الصور هاي. ليش خليها فوق؟ ده انصار واحدة موجود حتى كثير مو اللي خش مين؟ لا مش مين. محمود اه تعليت انا وين اروح بعد؟
الله. يا عرب دوام يوصلنا ولا هاي
عقوب عقوب هذا تبع حرمنا قهوة شاي قهوة قهوة شاي جاها عرب جواب والسنابة لها
تجينا صور. عقوب عقوب هذا التبعات حرم لا قهوة شاي قهوة قهوة شاي
حياكم الله، اهلا وسهلا على الجناب زايد اشرفي، اهلا وسهلا. المنتج والموزع الوحيد للمستقبل عباس الجزائري. السلام عليكم. شلونكم ماجورين؟ والله زين. لا صبر ما هو؟ يجي قدام. وين؟ الناصري. عرب نبور. ذيك السنة جيت وياه؟ ما سنة ها؟ صار داخل بس. ذيك السنة وياه مو؟ عندي سنة غير موقع. كانوا غير. سنة عند وين معزبكم؟ عند وين مال صابر السعدي؟ معزبهم انا ذيك السنة. اي السنة عام جونا. السنة واحد من نبرك ونروح الخاطر. ولكن باقي الاخوان استمرنا بسم الله. كل يعني قلنا ننصب. موفقين. الله يجزيك. يحتاج هذا موجود. خلصنا. تروح 100 جنيه تروح. لا
محمود تعليت انا وين اروح بعد؟ حياكم الله، اهلا وسهلا على زيارة جاي فاشبقي، اهلا وسهلا.
قناة مروي عن خير البشر هذا الخبر يكتبه قد رأى من رأى الشيطان ما تشبه وانا في يقظة وحلم انظر ضريح قبه جني ساير كربله واسجد وحب بالتوبة قبرك يمين الجنة ساعة
طالع وقف على اليمين. خير على اليمين.